السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم راح تكون قصص واقعية، قصص راح تكون كلش خرافية بقناتي من انزلها. القصة اليوم راح تكون، راح نتكلم عن اغرب ثلاث حسابات بالتيك توك، وبالك ان تبحث عنها، وما انصحك انه تبحث عن ذني ثلاث حسابات. الحساب اول راح يطلع لك مخلوقات كلش غريبة بهذا الحساب الاول، والحساب الثاني والثالث يطلع به مخلوقات من ال SCP 1474، او مثل ما حدثنا الفيديو اللي بعد سويته مال منظمات ال SCP، اللي ما شافه يروح يشوفه. فحبايب، هاي اخطر ثلاث حسابات موجودة بالتيك توك، لا تبحث عنها ابدا. اتمنى انه وصلتكم اياها بطريقة تعجبكم. لا تنسوا ال like اذا كنتم من ربع وحبايب القدم. كان معكم ياسر الرباعي، استغفرك واتوب اليك.